لم يكن نظام مبارك نظاما ثعبانيا إذا قطعت رأسه قضيت عليه، إنما كان نظاما سرطانيا نشر خلاياه في جسد هذا الوطن العظيم. فما معنى حل مجلس الشعب والشورى عبارة عن 900 عضو وترك 52,000 عضو مجالس محلية؟ هي قاعدة سرطانية. ما معنى أنني أقيل وزير التنمية الإدارية أو المحلية وأبقي على 29 محافظ و29 سكرتير عام و29 سكرتير مساعد و29 مدير أمن، كلها خلايا سرطانية. الاعتذار بمنطق الوقت يعني أن مصر هذه دولة منفصلة عن العالم. قلنا أن هذا حدث في أوكرانيا وحدث في تشيلي لما شالوا بينوشيه. أما عن أن شفيق محترم أو غير محترم يجب أن يصمت الحديث عن الأشخاص. نحن نتكلم عن شعب عظيم. ليس معنى أن يدير شفيق مطار بكفاءة أنه يستطيع أن يدير أمة عظيمة بكفاءة. ذلك منطق حدث به الأغبياء، ذلك منطق يرفضه أعظم شعب في الوعي. شعب مصر هو أعظم شعوب العالم وعيا، يرفض ذلك المنطق. إذا كان مصر لديها مطار جيد فالسعودية لديها مطار جيد والإمارات لديها مطار جيد. إذا كان شفيق بصنعه لمطار جيد يستطيع أن يحكم مصر، فماذا أقول عن من صنع مطار فرانكفورت؟ هل يحكم العالم؟ ومن صنع مطار هيثرو هل يحكم العالم؟ ومن صنع شركة الإمارات وهي أحدى كبرى شركات الطيران في العالم هل يحكم العالم؟ ذلك منطق غبي ضعيف. ثم أعود فأؤكد إن استهلاكنا فيما مضى لديكتاتورية الفرد لا يعني أن ننتقل إلى ديكتاتورية المجلس الأعلى. يكفي. أنا هرجع لحضرتك وأسألك سؤال. كنت فين أيام الثورة؟ كنت في الميدان ولا فين؟ كنت في الميدان على فترات، لأن أنا صاحب محبس وكانت دي خطر، فكنت بضطر أروح لتأمينه وبرجع. أروح. في نظرك إن الثورة ما ينفعش تنام دلوقتي ولازم تكمل؟ يا سادة، هذا الشعب العظيم له تراث عظيم. شعبكم العظيم في ثورة 19 استمر عامين في الشارع. ثورة 19 أعظم نتائجها ظهرت عام 1923 في دستور من أعظم الدساتير. نعود إلى ما يلهون به الشعب عن الدستور. لقد صنع الدستور الذي حكمت به مصر عام 1971، وتوضع الدساتير بما يسمى وثيقة الدستور. توضع الدساتير بما يسمى وثيقة الدستور التي هي عبارة عن اجتماع طوائف الشعب لوضعه وباسمه وللغايات الكبرى. من قال أن الأمم العظيمة لها دساتير مكتوبة، إنجلترا ليس لها دستور مكتوب، هذه مغالطات. والمفترض في الدستور أنه ضمانة للشعب ضد الحكومة وليس ضمانة للرئيس والحكومة للتسلط على الشعب. يجب أن تختفي تلك المفاهيم القذرة التي لا تليق بمصر. أنا أعتبر أن مصر جغرافيا وتاريخيا هي دولة عظمى. إن اهتزاز العالم أجمع لثورة مصر لم يحدث في ثورة سابقة، وذلك لما لها من مكانة. إن جلوس أحمد شفيق، وهذا نموذج بسيط، بذلك الأسلوب الرخيص الذليل أمام ديفيد كاميرون منذ يومين، كما كان يجلس مبارك أمام أوباما يضع قدما فوق الأخرى ومبارك يجلس في منتهى الأدب، كان ديفيد كاميرون منذ يومين يضع ساقا على الأخرى ويجلس أحمد شفيق في منتهى الأدب. يا سيدي أنت الأعظم، إذا لم تكن تستطيع أن تتحدث عن الشعب الأعظم فعليك أن تستقيل. وأما إذا كنتم تتحدثون عن أنه رجل محترم فأنا لا أعتقد أنه قد صنع كما صنع شارل دي جول لفرنسا لما قام الفرنسيون في شبابهم في 68 عام 68 برفض الفساد في وجود شارل دي جول. احترم إرادة الشعب ولجأ إلى اقتراع حر بلجنة محايدة مستقلة. ولما رأى الشعب ولما رأى دي جول أنه يقف ضد رغبة الشعب استقال وتنحى، ومات دي جول عام 69. فما كان من جورج بومبيدو رئيس جمهورية فرنسا إلا أن قال مات دي جول وأصبحت فرنسا أرملة. المحترمون من يحترمون إرادة الشعب. يا مجلس العسكري، لا نريد أن ننتقل من ديكتاتورية الفرد إلى ديكتاتورية مجلس عسكري. إن فرض ال6 أشهر دون شفافية هو فرض لا نفهمه. نريد أن تكون كل الأمور شفافية. إن فرض
أن نغلق زنازين ونفتح زنازين أخرى هو فرض لا نفهمه. كانت الزنازين مفتوحة للشرفاء، من قال أن صفوت شريف شريف، من قال أن فتحي سرور شريف، من قال أن زكريا عزمي شريف، من قال أن محمد أبو العلي شريف، من قال أن حسن راتب شريف، من قال أن كامل أبو علي شريف، من قال أن محمد مصلحي شريف، من قال. وإذا كان كل هؤلاء أنا أتهمهم بالباطل فعلينا بمحاكمة يرأسها قضاة عادلون. من قال أن ممدوح مرعي أو عبد المجيد محمود يصلحون لمحاكمة زملاء الأمس، أين هشام البسطويسي؟ وأين زكريا عبد العزيز؟ وأين محمد قنصوة؟ أنا أشكركم أيها المجلس العسكري وأنا أقدر دوركم، ولكن أنتم لستم جيش مصر، أنتم جيش شعب مصر، أنتم جيش شعب مصر، كلكم مصريون. الحمد لله لم نصل إلى مرحلة المرتزقة ولن تصل إليها مصر. مصر هي الأعظم في التاريخ، ومصر هي الأقوى في الجغرافيا، والمجد للشعوب والخزي للديكتاتورية. لا يوجد إنسان يملك الحقيقة المطلقة، ولا يصح أن يفرض فرد أو جماعة آراءهم على أمة بأكملها. احترام الشعوب هو مقدمة الحضارة، ومصر قادمة مهما كان، وأنا أبذل دمي في هذه الأرض الطاهرة لينبت زهرا يشمها أولادي. سلام الله عليكم.